السلام ورحمة الله. كندير رقم 0 اخوتي فيها ال dégradé ديال اللحية. شوفوا العبار فين ضربتو، الوسط ديال الودن كنضرب العبار، كنقلب ال tondeuse، كنفيني داك الخط اللي داير بال zéro، مع خدام بال zéro قاصح شوية. رقم 0.5، العبار ديالو لتحت ديال الودن. كنوريكم traçage ساهل، تقدر تخدم face ب face وتجيك عادية. علاش؟ العبارات هما كلشي، الا شديتي العبارات كتشد الحسانة، ما شديتيش العبارات كلشي كيجيك صعيب. كيف ما شفتو دابا كندير رقم 0.2، 0.2، كنهرس غير الخط وبالقنت ديال ال tondeuse. هاد الخدمة اللي كنوريكم الدراري راه فيها واحد ال finition واعر، خاصكم غير تركزوا معايا وتشوفوا الخدمة كيفاش كتخدم حداكم، وما تقولش لي هاد الخدمة صعيبة ولا ما غنخدمهاش. زعم وخذ راحتك. 1.5، 1.5، رانا عطيتك العبار. كندير صباع وكنفيني داك الصباع مزيان كيف ما شفتو. كندير الرقم 1 قد قد، كنهرس الخط، كنهبط شوية كنهرس الخط كيف ما شفتو. كنهز الرقم 0.5، هز الرقم 0.5 الواحد صغيرة، وكنهرس هذاك الخط اللي عندي بالقنت ديال ال tondeuse. كنوريكم طريقة سهلة، ال client باغي غير يطراس، غير ينقص غير les points. كندير جوج صغيرة وكنقاد، غير كنقاد ما كنقصش بزاف، غير les points اللي زايدين هما اللي كيتحيدو. ديما ملي تكون خدام بهادي يقول ال client هز راسك ما تحشمش. المهم الخطيف، الخطيف اللي اي واحد خاصو يتعلم هاد الخطيف هذا، هاد الخطيف من اهم الحوايج في الحلاقة. كيف ما شفتو اخوتي الرقم 2، دابا كندير رقم 1 قد قد، كنقاد، كنهرس بالقنت، كنشد موزار كنطراسي بها ضربة حدا ضربة، ضربة حدا ضربة، باش يخرج لك هاد ال finition اللي كتشوف قدامك. انت الا خدمتي ضربة بعيدة على ضربة ما يخرجش لك هاد ال finition اللي كتشوف. كيف ما كتشوف، كيف ما كنخدم باليسر، شو اليسار كيفاش كتخدم عاد كتخدم اليمين، حيت كاين بزاف كيخدم ولكن ما كيجبدش باليسار، غير كيجي وكيخدم وال traçage ما كيخرجش ليه مفيني. كيف ما شفتو اخوتي ضروري كنجبد باليسار وكنقاد باليمين. خوتنا اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا، قلتوا لنا ديروا لنا فيديو ديال ال dégradage، ما تنساوش تخليو لنا واحد j'aime، تبارطاجيو مع صحابكم باش نزيدو نعطيكم فيديوهات جداد، تزيدو تزعمونا نعطيكم فيديوهات جداد. كيف ما شفتو اخوتي ال traçage كنفيني هاد البلاصة هادي باش ال client يبان ليه وجهو مزيان ويتفينا ليه داك الزغب اللي في الجناب. كيف ما شفتو طراسيت اللحية ديالي. دابا هاد الجنب هذا اللي طراسيت بال tondeuse راه غير كنمس وصافي. هاد ال traçage الاول راه بين ليا كلشي. كيف ما شفتو ال traçage الخوت، وخوتنا اللي عجباتو الخدمة وخوتنا اللي خصاتو اي خدمة يخلي لنا ال message ديالو في التعليقات، راه كنشوفو التعليقات ديالكم خوتي كاملين. وبسلامة عليكم وكنبغيكم بزاف، نتلاقاو في فيديو جاي.